انا من جديد. ايه قلت هتزوج بيا ثاني. عقلك تطلعتهم. ها؟ راح لك الرزق. لك انا قلت. الو. ها I'm sorry، I'm sorry. لا عادي عادي، ما بيأثر والله. حب كبير يا قدور والله. انا نحبك بزاف. والله نحبك بزاف. انا ثاني. ها؟ يا ويلي. والله ما عم بفهم عليه، هو ما ليش بيفهم ما علي. بتفهمي يعني؟ يعني شو بدي اقول لك؟ شو الله بدك؟ يهدينا. شو بدك تقلي؟ نرى نقدر نتخبط الظلمة على جد. والله مش عم بفهم. ايه قدور.